بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات ان احنا ازاي سطبنا الايزابيل من غير اي كونفيجريشن. تمام كده، كل اللي احنا عملناه ان هو اخد الاي بي بتاعنا، مش وقفنا الفيديو على كده. دلوقتي هنبدا ندخل على ايزابيل نفسه بالاكونت اللي احنا كريتناه واحنا بنسطبه، وهنبدا نشرح في الفيديو ده ازاي اقوم اكستنشن، ازاي اعمل كونفيجريشن اكستنشن عندي ارقام التليفونات بتاعتي، وازاي اظبط الفاكس عندي. هنخش على بي بي اكس، هلاقي عندي حاجه اسمها بي بي اكس كونفيجريشن وحاجه اسمها اوبريشن بانل. انا لو دخلت على بي بي اكس هلاقي ان ما عنديش اي اكستنشن. تمام، كل اللي هعمله ادي انواع الاكستنشن ممكن اتعامل معاها. كل اللي انا هعمله هسيبه اس اي بي عادي، سيب ديفايس عادي، وهقول له سبميت. سالني انت الاكستنشن ده اليوزر بتاعه هيبقى كام؟ هكتب مثلا 100، مش مثلا هبدا اشتغل بقى اللاب بتاعي 100. ده بتاع مين مثلا؟ ده بتاع الاتش ار او اي ديسبلاي نيم انا عايزه. تمام. وعلى فكره يا جماعه علامه الاستفهام زي ما انتم شايفين كده بتراعي الهيلب الحاجه اللي احنا عايزينها. هنا بيسالني عن مجموعه الاوبشن بتاعته، اوبشن كتير زي ما انتم شايفين، اهم من ضمنها مثلا التايم بتاعه بتاع رينج قد ايه. انا مثلا هنا هخليه 90 مثلا، ده اللي هو الوقت اللي هيظبطه، الوقت بتاع التايم بتاع رينج قبل ما يحول على الفويس ميل او يعمل التحويل او ينهي المكالمه بتاعتي، الرينج بتاعي. من ضمنها برضو الويتنج زي ما احنا هنشوف كده. هنلاقي الويتنج عباره عن ديسيبل وانيبل. تمام، انت عايز تشغل ويتنج ولا لا. هنلاقي مجموعه اوبشن تحت زياده اهي طول ما احنا نازلين. اهم حاجه فيها السيكريت باسورد. ليه؟ انا لما اجي اظبط على عده التليفون يا جماعه هيسالني على اليوزر اللي انا عامله هو رقم العده، وهيسالني على الباسورد انا بكريتها دلوقتي. تمام كده. بعدها هيسالني على مجموعه اوبشن زياده، كل ده في نفس الشاشه بتاعتي، احنا هنا بناخدها بسرعه. هنا انت المكالمات بتاعتك عايز التسجيل يبقى ايه؟ عايز المكالمات تتسجل اولويز ولا دونت كير مش فارقه، ولا نيفر ما تسجلش؟ تمام، انا هقول له نيفر، انا مش عايز تسجيل للعده 100 دي. تمام. بيسالني بعدها على الفويس ميل، الحاله بتاعته هي مثلا هي باي ديفولت ديسيبل، انا قلت له انيبل، هيبدا يسالني طب الفويس ميل الباسورد بتاعته ايه، بتاعت اليوزر ده، الايميل بتاعه ايه. انا هنا هخليها ديسيبل الاكونت 100. تمام، انت بتغيرها زي ما انت عايز. طبعا انا عشان عامل ديسيبل الاكونت الفويس ميل بتاع 100، فالاوبشن اللي تحت دي مش شغاله، اللي هي بتاعته البريس زيرو كذا. هنا بيقول لي طب لو نو انسر هيعمل ايه؟ انا هنا لما جيت قلت له اكستنشن، طبعا يا جماعه ما عنديش اي اكستنشن تاني، فما طلع لي شاشه بيضاء، فانا قلت له كانسل. فيها مجموعه اوبشن كتيره. تمام، انت عايز تحول اكستنشن معين، عايز تحول على اي في ار، عايز تحول على مجموعه رينج مجموعه ارقام يرن عليها. بعد ما خلصت هقول له سبميت. تمام، ادي كريت اليوزر اتش ار، وهقول له ابلاي، هيطبق لي الدنيا بتاعتي. يبقى انا كده كريت اليوزر اللي اسمه اتش ار. تمام، والاكستنشن بتاعه 100. لو دخلت على اوبريتور بانل يا جماعه هنلاقي فيها ايه؟ ادي الاكستنشن اهو كاريت اللي هو 100. لو رجعت تاني للكونفيجريشن بتاعتي، انا ممكن طبعا اكريت. تمام، من هنا انا مش محتاج اقول له اد اكستنشن، انا هقول له سبميت. طبعا اد اكستنشن دي ملهاش لازمه هنا. تمام، بتطلع لي الشاشه بس، فانا لما اقول له سبميت هيبدا يسالني على اليوزر التاني. هقول له مثلا اليوزر التاني 1000، انا هكتبه غلط، هو 1010 انا قاصد. تمام، الديسبلاي نيم بتاعه هتسميه مثلا ده بتاع سكيورتي، ومجموعه الاوبشن اللي احنا برضو اتكلمنا عليها. تمام، الرينج تايم بتاعه، الويتنج انيبل ولا لا، السيكريت بتاعه. طبعا مش لازم اعمل عدد التليفون نفس الباسورد، انا بظبطها زي ما انا عايز. ليه يا جماعه؟ ان الارقام دي ممكن تشتغل على موبايل، الابلكيشن زي ما احنا هنشوف ممكن اشغله على موبايل عندي ويشتغل معايا مفيش مشكله. تمام. وبعد هنا بقى لما هقول له اكستنشن هيلاقي مين يا جماعه؟ هيلاقي في اكستنشن عندي اسمه 1000 ممكن يحول عليه. تمام، بس طبعا مش صح انك تحول السكيورتي على الاتش ار يعني طبعا. تمام، فانا هرجع تاني. وطبعا بيقول لك انت عايز تحول، ممكن تحوله اي في ار او حاجه تانية، فانا هاجي ايه هرجعه تاني ايه. لا، ما تحولش على حاجه خالص، لو في فويس ميل حول على الفويس ميل بس. هقول له سبميت. ما تنسوش يا جماعه انا كاتب 1010، عشان كده كتب لي ايه سكيورتي 1010، ده على اساس ان انا غلطت يعني. تمام.
لما اخش على كنترول بانل او اوبريتور بانل هتلاقيه طلع لي ايه اهو 1010 سكيورتي اللي انا كريته. طيب انا عايز اخش اعدل فيه. لو دخلت دلوقتي يا جماعه في كونفيجريشن، هخش على 1010 ده. انا غلطت وعملت 1010. هنبص تحت هلاقي حاجه اسمها السب، الرقم التليفون بتاعه. شايفينها؟ هخليها بدل 1010 هخليها 1000 او 101 حسب ما انا عايز. انا هخليه 101 يعني هو مكتوب عليه 1010 وانا عملته 101 وانا كان قصدي 1000. تمام كده يا جماعه؟ وده بيحصل معاك في الشغل يعني. هتقول له سبميت، وطبعا مجموعه الاوبشن اللي هي ايه مش شغاله عشان ما عندكش فويس ميل. تمام كده؟ دي الاوبشن دي يا جماعه بتشتغل معاك لو انت مشغل الفويس ميل. بيقول له وانت بيسمع الفويس ميل يعمل 0 يعمل ايه، 1 يعمل ايه، 2 يعمل ايه، وهكذا. تمام؟ ده المين ده اللي هو في وقت الفويس ميل والرقم، وهو الراجل بيسجل فويس ميل لو ضغط كذا هيعمل ايه. تمام؟ هقول له سبميت انا عشان يحفظ التعديلات بتاعتي وما انساش اقول له ابلاي. تلاحظوا ايه يا جماعه؟ هتلاحظوا ان هو الاسم بره برده ما اتغيرش. هو رقم متغير بتاعه الحاجه، لكن هو ديسبلاي خلاص اتخزن وانا بعمله. تمام؟ فعشان كده دلوقتي انا هخش اعمل ايه. تمام اهو اوريها لكم. تمام ادي في الاوبريتور بانل برضو هتلاقي برضو ايه 1010. طيب ما دي ممكن تعمل لي بقى مشكله، انا عايز امسحه بقى، انا كده عملته غلط عايز امسحه اصلا. فهخش عليه. تمام هتلاقوا في اوبشن فوق اسمه ايه ديليت اكستنشن. لما تقول له ديليت هل انت عامل ابلاي، هقول له ايوه ابلاي سيف. كده انا اتعلمت ازاي اكريت اكستنشن جديد، ازاي اعمل ايديت الاكستنشن، ازاي ادلت اكستنشن، بس ما اتعلمتش العده تدخل ازاي. انا كل ده بحضر الكونفيجريشن بتاعتي ما انساش. زي ما احنا اشتغلنا على الاكستنشن العاديه هنخش بالمره نشوف الفاكسات. هنبص عندي حاجه اسمها فيرتشوال فاكس، ان طبعا فاكس وهمي انت بتشتغل على على السنترال اللي عندك. تمام في الليست مفيش. انا دلوقتي قلت له نيو هكريت فيرتشوال فاكس دي هتسميه ايه مثلا، هسميه لاب. الايميل اللي هو هيشتغل عليه ايه. تمام والكولر اي دي نيم بتاعه ايه، كل ده مش هغير، انا هشتغل على ريكوايرد بس. الاكستنشن بقى بتاعه كام اللي هو بحيث لما يجي فاكس يبعت على رقم كام. تمام فانا قلت له مثلا رقم 1000 هياخد هو رقم 1000 الفاكس ده، يعني لما حد يبعت حاجه ل 1000 كانه بيبعت فاكس. تمام او انا مثلا هستقبل فاكس فلما تجيلي مكالمه هحولها على رقم 1000، فسالني على الكانتري كود بتاعك ايه والاريا كود بتاعك ايه عشان يبقى مميز الارقام دي محلي ولا دولي. بص انا قلت له سيف وقصدت اقول له سيف مرتين. بصوا يا جماعه ايه اللي هيحصل. كريت لي اتنين فاكس شايفينهم، واحد هو ريدي تمام يا جماعه والتاني ايه مستني لسه. تمام هي غلطه ان انا عملت اتنين سيف. تمام كده ادي الليست بتاعتي هما الاتنين موجودين اهو، والاتنين واخدين نفس الاكستنشن. هو ما بيقولش لا، خلي بالك من الحته دي، خلي بالك من الغلطه دي ها. طب انا عايز ابعت فاكس عن طريق الابلكيشن. تمام هقول له اهو هستخدم انه فاكس ومطلع لي الاثنين شغالين عادي مفيش مشكله. تمام واختار الاتاتش اختارها هبعت لمين والدنيا تمام. طب انا عايز اشوف لو عندي دلوقتي الفاكسات، في احتمال ان انا في فاكس بيتبعت او بيستقبل دلوقتي وفي فاكس مثلا ان هو الحاجات اللي انا استقبلتها. الفاكس كلاينت ده يا جماعه اللي هو الانترفيس بتاعه. تمام والفاكس ماستر الايميل الاساسي بتاعي زي ما احنا هنشوف. هنبص كده على الفاكس كلاينت اهو بيقول لك انت اللوكال هوست والاي بي بتاعه كذا. تمام يعني الحد انا ممكن ادي الاي بي ده لحد. تمام ويبعت عن طريق الانترفيس ده، ممكن ادي اي بي تاني لو انا عايز. هنا بيسالني في الفاكس ماستر بيسالني الايميل بتاع نوتيفيكيشن ايه. تمام انا لما يجي ميل او حاجه او الايميل فيلد ابعت نوتيفيكيشن لمين، فبكتب الايميل اللي انا ايه عايز تيجي عليه النوتيفيكيشن دي، ومش شرط يبقى نفس الايميل اللي انا عامله. تمام
وطبعا ما انساش سيف. هخلي بالي من حاجه، ان الفاكس ما بيسمعش عندي يا جماعه في الاوبريتور بانل زي ما انتم شايفين. الفاكس مش موجود. تمام، خلي بالك من الحته دي. وفي الكونفيجريشن برضو مش هيبقى ظاهر الرقم الالف ده. ده موجود، كل ما يتعلق بالفاكس موجود فين عند بص. لو نزلت تحت حتى اهو شايفين، هتلاقي كل ما يتعلق بالفاكس موجود جوه التاب بتاع الفاكس بس. اللي هو فيرتشوال ليست على كاريت نيو فيرتشوال فاكس، حسب ما انا عايز. تمام. وما انساش ان انا عامل الاتنين دول بالسيف بايه ايرور انا قصده. انت في الشغل الحقيقي مش هتعمل الاتنين بنفس الاسم. هنلاقي عندي من جوه اليوتيليتيز بتاعتي يا جماعه، هتلاقي في حاجه اسمها فاكس يوتيليتيز اللي هي جوه داونلود. دي ممكن انزل الابلكيشن ده لليوزر يقدر يبعت منه، الموظف اللي عندي. تمام، بتعمله داونلود عندك على الجهاز، بتديله السورس بتاعه وتسطبه له، يقدر يبعت ويستقبل عليه عادي خالص. طب انا دلوقتي مكريت الفاكس بتاعي اللي بالغلط، عايز امسحه. تمام، ضغطت على اسمه. تمام، هنلاقي فيها ايديت ان انا اعدل، فيها ديليت ان انا امسح. تمام، حتى التاني اهو الاتنين بنفس الاسم. انا قلت له ديليت اهو، اوكي. كده خلاص انا مسحت الفاكس اللي غلط، بقى عندي الفاكس العادي. يبقى انا اتعلمت ازاي كاريت فاكس، وازاي اعدل على فاكس، وازاي اشوف الفاكسات في الكوي او في الفاكس فيور ايه الحاجات اللي انا قابلتها او بعتها. وادي مسحت اهو، بقى عندي فاكس واحد بس اللي موجود عندي. تمام. طبعا لو حبيت اعدل فيه هقول له ايديت، اعدل اي حاجه انا عايزها، الاسم، الايميل، الرقم بتاعه، الباسورد، حسب ما انا عايز. بعد ما اغير بقول له ايه ابلاي تشينج. ولو مش عايز اغير اقول له كانسل طبعا. طب بالمره دلوقتي انا عايز اسيف الكونفجريشن بتاعتي دي، باخد باك اب ازاي؟ تمام، عشان لو حبيت احتفظ بيها هلاقي عندي حاجه اسمها نيو باك اب. فبيسالني عن مجموعه اوبشن كتيره قوي يا جماعه شايفينها. انت عايز تاخد باك اب من الداتابيز، عايز تاخد بتاع الاند بوينت اللي هي بتاعت العدد، ولا عايز بالفاكس، عايز كل الفاكس، ولا داتابيز بس، ولا بي دي اف بس بتاعه. تمام. ولا الايميلات لو انت في ايميلات، ولا سيلكت اول اوبشن هيختار الكلام ده كله. تمام، انا مثلا هختار الفاكسات اهو. والاسك اللي هو الابلكيشن نفسه بقى بتاعي، انت عايز تاخد منه ايه. بصوا يا جماعه شايفين كلمه هيفي دي يا جماعه، يعني ايه هياخد مساحه كبيره. تمام. فهتلاقي ان انت عندك مثلا الكونفجريشن الداتابيز دي مش هيفي. تمام. الفويس ميل المتسجل، المونيتور الكلمات المتسجله. تمام، دي هيفي. فانا مثلا هاجي هنا دلوقتي هاخد ايه، هشيل حتى الداتابيز وهشيل الكونفجريشن بتاعت الاسلك، هكتفي بالفاكسات بس. يعني انا لو انا عملت كونفجريشن من اول وجديد وحبيت ارجع الفاكس تاني، هعمل ريستور اللي انا واخده ده، لكن مش هيرجع لي الاكستنشن لو انا مش واخد لها باك اب هي كمان. ومش هيرجع لي الداتابيز الكونفيجريشن اللي انا عاملها عليه. اهي طلع لي اسمها بالتاريخ بتاعها دوتار. تمام. انا عايز ادلتها خلاص، مش عايزها، عايز اعمل ابلود من نسخه كانت عندي. تمام، اعمل لها هي ريستور حسب ما انا عايز. تمام. شكرا على وقتكم.